عليه وسلم أنه قال: سيكون بعدي أمراء فمن دخل عليهم فصدقهم بكذبهم وأعانهم على ظلمهم فليس مني ولست منه، وليس بوارد علي الحوض. ومن لم يدخل عليهم أو دخل عليهم فلم يصدقهم بكذبهم ولم يعنهم على ظلمهم فهو مني وأنا منه، وهو وارد علي الحوض. وقال عليه الصلاة والسلام: لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا. وقال الله تبارك وتعالى في كتابه العظيم: بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين يتبعون الكافرين أولياء من دون المؤمنين فيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وإمامنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، اتقوا الله تبارك وتعالى في السر والعلن، وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وحافظوا على الجمع والجماعة، ووطنوا أنفسكم على السمع والطاعة، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، ثم ثنى بملائكة قدسه، ثم ثلث بالمؤمنين من برية جنه وإنسه، فقال ولم يزل قائلا كريما تشريفا لقدر حبيبه وتبجيلا وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال عليه الصلاة والسلام: وكفى به ابتهاجا وفخرا من صلى علي واحدة صلى الله عليه عشرا. وقال صلى الله عليه وسلم: البخيل من ذكرت عنده ولم يصل عليه. اللهم صل وسلم وبارك على أحب خلقك إليك وأكرمهم لديك سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين، وعن سائر الأنصار والمهاجرين ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض عنا معهم بعفوك وكرمك ومنك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم دمر أعداء الدين، اللهم احمي حوضة الدين يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، واغفر لموتانا وموتى المسلمين، واقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. اللهم اجعل صيامنا في رمضان صيام الصائمين، وقيامنا فيه
وقيامه، وارزقنا فيه كثرة ذكرك يا هادي المجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم